دايما ما لازمش نوقفوا السعال أو نوقفوا الإسهال في الأسبوع الأول. وعلاش؟ لأنه بهذه الطريقة أرانا أن يعني نمنع الجسم تاعنا من التخلص من هذه الميكروبات. بالعكس، لازم نشرب الماء بكميات كافية باش الجسم يقدر يخرج أكبر كمية من هذا الميكروب. بعد أسبوع يمكن الخضوع للفحص الطبي باش تاخذوا العلاج المناسب. واش نقدروا نديروا في الأسبوع الأول؟ نقدروا نتخذوا مجموعة من الإجراءات اللي تساعدنا في تقليل أضرار السعال